سويثما زوخكم السلام عليكم سيدي ممارة تلقاشو مليح غني نهار سيدي رحلة غيجوك قناة تيزي إفري. انت مكان معروف سويثار معروف سيد البحيرة قداكس قد ما دواني ولكن وداك الشيء ما نطاس بس بيكتي شانزا ومعروفة الشجورة يسي جدير غابات هذاكات يدغيما تيزاوين اسكوسا من يكمل تيزي إفري الأصل يعني اسمي سقاس تيزي ذي إفري تيزي سقاس تلقى جو مكان جوسين جا وذرا يعني جا من الجبل للجبل يعني منطقة بين جبلين سقاس العربي يعني قناص الفج ذي إفري قاتل الكافر قاتل الغار ومنطقة تصبح الطاس سيتي ماري وذا غاز تسنان جا خاص تعرفان تسنان عرفنا ذاك سطاس مكان ذاك سطاس ملي غيصاب بنادم ماني غيره تحتاج غير شويه تنميه شويه البنيه التحتيه غيتجنوا اشي بكنوايتي رغم انه بكنوايتي غاس امكانيات سياحيه معضله وسيتي معكم يعجب فيديو يوانتي سيتي معكم اجنواس تصبحان
روح قناة غادي إفري ما سمعت جاي في محنوم لا قناة غادي إفري طافي داكيس ذوك جزكي داكيس 13 كيلومتر ثلث سنة نضيف ويا راه سيدي قوي مستقبل طاف الحسيمة ولكن ما تشين شو سيتي شي قليله سيتي سنجا اذا من ما راسي في وشها تجي قنطه تاع السعيديه لا تاع مراكش لا تاع مخنا لا شويه جا مخنا اللي غادي تروح يفري لا تاع يفري ناقص ما الفرق هين جا يفرن منيا لينا فردين الشجو لينا ارغب بدي نص مناقه كيف 7 سنين وحنا نمرسنا ايش إفرن إفرن ياك ترجع فيني كيف كذا شي حاجه البنيه التحتيه